السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 ابواب، طابق واحد، قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، زاوية الملابس تكون بابين كنتورية نفس ارتفاع الكنتور. الموديل هذا متكون من 9 قطع، كنتور وزاوية، ميز بلازما، چرباية وملحقاتها تكون 5 قطع، تاج عالي وناصي، اضافة الى كوموديات عدد 2. سرير الموديل يكون بلاويد اسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين اضافة الى مجرات عدد 2. النوم هنا يكون الدوشق والشازلون حسب الطلب اضافة. نتحول وياكم على التقاطع الداخلية لهذا الموديل. الباب الطرف الاول يحتوي على رف، نظام التفسيخ والشرقة في صنع مادة على طول الباب. الداخل يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والوجه يكون MDF 5 ملم. التحشير هذا. الابواب المتصلات اللي بالوسط يحتوون على.